عسلامة. السلامة، لاباس؟ مرحبا بيك. بيك أكثر، عايش. منين جيتنا؟ جيتكم بن عروس، من الخدمة direct مروح. مروح. عندك سيارة؟ لا لا. قولك في الفصل اللي تعدى متاع سيارة لكل مواطن في مجلس نواب الشعب؟ حاجة باهية والله، حاجة باهية. تعتبرها حل؟ إيه، هو خاطر بالحكم نعانيو بال transport برشا لهنا، يعني الحل الافضل انه كل واحد يكون عنده كرهبة باش نقصوا شوية من الاكتظاظ بتاع ال transport ومن مشاكل ال transport، خاطر المواطن ما يعاني كان من ال transport. المقترح هذا ولا الفصل هذا ولا القانون هذا متاع سيارة لكل عائلة يهم فئة معينة، اللي هي الفئة اللي فوق المتوسط. الفئة الغنية فوق المتوسط. فوق المتوسط، الاغنياء بطبيعتهم عندهم سيارات. فوق المتوسط. اليوم انت ترى روحك قادر على مصاريف السياره؟ صعيب ياسر، معلومة هو مصاريف توا حاليا، المصاريف العادية واحد ما عادش خالط عليها، يعني بالسيف، ما بالك مصاريف السيارة يعني الشهرية معناتها نقولوا احنا بصفة عامة شهرية salaire في تونس يعني. متزوج؟ متزوج. متزوج وفما عائلة وفما عائلة، وراك عائلة، وراك برشا يعني مصاريف وما برشا التزامات عندك معناتها، فهمت؟ يعني الشهرية ما تكفيكش باش تعمل انت الزايد، دوب الدوب. واكيد فيها قرض. اكيد قرض. La plupart نتاع الشعب التونسي قليل وين تلقى موظف ولا حتى في الخاص ما عندوش قرض. كلها عندها قروضات وكلها يعني الا ما رحم ربي، كلها قروض. كيفاش تقراه المقترح هذا؟ ترى لي فما اولويات اخرى غير السياره؟ والله بالنسبة الاولويات كثرت الاولويات، ولات حاجة معناتها ضروريه، برشا حاجات ضرورية معناتها، فهمت؟ حكم مش كما قبل كما تو، برشا حاجات ولات لازم ضرورية في الدار، برشا برشا حاجات، فهمت؟ يعني يلقى روحه الانسان الحاجة ذيك باش يعملها بالسيف عليه، فهمت؟ حتى باش يتجنبها يعملها بالسيف عليه. المرة الأولى فرحنا، فما طبقة معينة فرحت بالمقترح وبالفصل، أما كي تجي تخمم فيه تلقاهم صعيبي. صحيح، مقترح السيارة ولا صحيح، السيارة خاطر باهية وخايبة. راهي السيارة باهية انها تساعدك برشا حاجات، تنجم تخدم عليها، تنجم تقضي عليها امورك، mais زاد مصاريفها زاد برشا، فهمت؟ يعني عبارة نقولوا نحن زوجة ثانية. امرأة أخرى. مرأة أخرى هكاك، يعني ما يلقاش روحه المواطن، نجمش. انت personnellement تنجمها ولا ما تنجمهاش؟ توا وقت توا لا، صعيب صعيب، خاطر يعني قلت لك شهرية يعني دوب بلاش ما تكفيك في المصاريف العادية نتاعك، تنجمش انك توصل تعمل حاجة زايدة أخرى، فهمت؟ يعني شهرية على قد الحال وكهو معناتها. يجعلهاش الشهرية. يجعلهاش تكفي لك مصروفك، ماء، ضوء، كري، كل شيء معناتها، مصاريف العلاج، عائلة، يعني تلقى روحك باش ديما على الاخر. مقترح غير قابل للتحقيق على ارض الواقع معناه. مقترح هذا راهو يساعد انسان يقولوا نحن يخدم على الفاضل، معناتها ينجم يعمل حاجة زايده، ينجم، ما انسان ما عندوش ما ينجمش يعمل، ما ينجمش يلز روحه برشا معناتها. واغلبيه الناس ما تنجمش. نجمش اغلبية الناس. تمثل فئة كبيرة من الشباب، احنا اليوم حتى اللي يخدم يخدم بشهريه يجعلهاش تكفيه ياكل ويشرب. شهرية ضعيفة على هكاك، ما تززيش شهريه، ما تززيش، هو عازب، هو عازب ما يعني شهريته ما تكفيش، ما بالك المعرس وعنده صغار وعائلة معناتها. قداش عندك صغيرة؟ عندي طفله. عندك؟ طفله واحدة. ربي يفضلها. عايش. انت اللي باش نصرفهم على الكرهبة خليهم اسمها. نور. خليهم النور. كاو. نور اولى، قولها لنا. نور كل شيء، اللي قلت لك حاجة اولى من حاجة معناتها، فهمت؟ اللي قلت لك باش تاخذ سيارة تاخذها على الفاضل معناتها. وصعيب تلقى توا موظف عنده الفاضل. صعيب صعيب، وقتنا توا صعيب باش تفضل حاجة انت، صعيب ولا صعيب. ان شاء الله في يوم من الايام تشري سيارة ان شاء الله. ان شاء الله ربي يسهل. ان شاء الله ربي يفضل لك. عايشك.